كتاب الأدلة. أول ما يتبادر إلى الذهن بالنسبة للإنسان عندما يتحدث عن الأدلة هو المفرد. ما هو مفرد الأدلة؟ مفردها هو دليل، ماذا؟ دليل. وأنا أعد من خلال مباشرة قراءة في هذا العلم بأن هذا المفهوم أو هذا المصطلح من أهم ما أبدعه علماء الأصول، لأنه نواة هذا العلم، ولذلك تعددت فيه أقوال. الدليل، هناك من يعرف الدليل ماذا يقول؟ يقولون الدليل هو كل ما يتوصل بصحيح النظر فيه إلى مطلوب خبري. هذا تعريف أول. الدليل هو كل ما يتوصل بصحيح النظر فيه إلى مطلوب خبري. هناك من يقول تعريف آخر، ماذا يقول؟ الدليل هو كل ما يتوصل بتصحيح، هذا جميل جدا، هذا بتصحيح النظر فيه إلى مطلوب خبري. هناك من يضيف ماذا يقول؟ هو كل ما يتوصل بصحيح النظر فيه إلى العلم بمطلوب خبري. وهناك من يقول بأن الدليل هو كل ما يستلزم المدلول، كل ما يستلزم، فنكون إذ ذاك أمام مراتب في مفهوم الدليل. الدليل بالمعنى الأول هو كل ما يتوصل. لاحظوا المصطلحات التي وظفها علماء الأصول في هذا الباب. ونأخذ اللون الأحمر. عندنا مفهوم التوصل، يتوصل به إلى مطلوب خبري. التوصل يفيد معنى عميق، وهو أن التوصل عندما يتعلق بالدليل لا بد أن يقترن بمفهوم آخر وهو مفهوم النظر. بمعنى أن الأصولي عندما يتحدث عن الدليل ماذا يقصد؟ يقصد أن الدليل هو الذي نصل به إلى مطلوبنا. نحن نبحث عن حكم، لأن أين يظهر الحكم هنا؟ يظهر في هذه العبارة، هو الخبر. لأن لفظ الخبر يساوي معنى الحكم. ولذلك مثلا في علم المنطق لا يهتم بالإنشاءات، وإنما يهتم بالأخبار والأحكام. والخبر هو الأصل في بناء الأدلة، لأن تعطينا أنت حكما فننظر نحن في هذا الحكم، بالإمكان إذاك أن نقول إنه هذا الحكم صادق أو أن هذا الحكم غير صادق، ممكن أن نسحب عليه هذه الصفة. إذا لكي نصل إلى الحكم في نظر الأصوليين لا يمكنك أن وهذا كذلك متفرع. أنا قلت بأن محاضرة الأستاذ هي توطئة، بالفعل توطئة، هذا ليس كلام ولكن توطئة بالفعل، لأن ما يظهر من تباينات وما يظهر من اختلافات وما يظهر من تنافرات في الآراء والمذاهب هو ناتج عن ماذا؟ عن فهم الدليل. لأن هذا الحكم الذي نصل إليه بمقتضى ماذا؟ بمقتضى النظر، والأنظار تتباين وتختلف. لذلك إذا ما نظر الإنسان نظرا معينا انتهى به هذا النظر إلى نتيجة، وقد ينظر غيره في نفس الأمر فينتهي إلى نتيجة أخرى بمقتضى هذا النظر. ولذلك عندما نقول هنا كل، لاحظوا كل تفيد صيغة العموم. لماذا نقف عند هذه التحليلات؟ لأن علم الأصول هو علم منهجي استدلالي منطقي غاية استفادة الأحكام الشرعية. والأصوليون لا يقولون تعريفا ولا يقولون كلاما مطلقا، وإنما عندما يضعون تعاريف أو يضعون حدود فإنهم يعرفون بالضبط ماذا يريدون من هذه المفردات. هذه بحال البناء، بحال كتبني سكن، ضروري تكون تهندس على الأمر وكيف تضع كل شيء في مكانه. إذا فهم التوصل هنا حتى لا يظهر بأن بالإمكان لأي أحد
أن يصل، كيقول لك لا، غير ممكن أن تصل. الوصول لا بد أن يكون مبنيا على مبدأ ماذا؟ على مبدأ النظر. ولكن أي نظر؟ شوفوا في العبارة هنا شنو زادوا الصحيح. لاحظوا على ذلك. لماذا؟ لأن الذي يقابل الصحيح ما هو؟ الفاسد. لأن النظر نظران اثنان، نظر صحيح ونظر فاسد، والذي يتحدث عنه الأستاذ هذا من قبيل الأنظار الفاسدة التي تنتهي بالأمة إلى الضلالات والفتن. لذلك عندما يكون، وما هو النظر الصحيح؟ دابا الأصوليين هما قالوا لنا، قال لك أودي الدليل لا يسمى دليلا أو حجة، لأن حتى مفهوم الدليل له أسامي عدة. قلت أنا هذا هو المفتاح. لماذا؟ لأن المرادفات هذا المفهوم لا تحصى. عندنا مفهوم الدليل، عندنا مفهوم الحجة، عندنا مفهوم البيان، عندنا مفهوم الأمارة، عندنا مفهوم الأمارة، عندنا مفهوم العلامة، وكل هذه المفردات تفيد معنى الدليل. فالحجة دليل، والبيان دليل، والأمارة دليل، والعلامة دليل، وتتباين في مدى إفادتها للقوة في الحجة أو ضعف هذه الحجة، فيتباين هذا الأمر. إذن هو كل ما يتوصل بصحيح النظر وليس بفاسد النظر. وقلوا ما القصد بصحيح النظر؟ يقولون إن النظر الصحيح هو كل نظر استند إلى الأصول، كل نظر استند إلى أصول الشريعة، بحيث أنه لا يمكن لأحد أن يقول قولا في الدين ويكون هذا القول عاريا عن أصله. هذا هو معنى النظر الصحيح، بمعنى أن النظر الذي ينبني أساسا على أصول الشرع يستند إليها ويعتمد عليها في استفادة الأحكام. والصحيح النظر. شنو هو النظر؟ دابا النظر حنا كتجينا عادة يختلط عندنا النظر بما نسميه بالنظر الفيزيقي، بالعين المجردة، حتى أنا أنظر. ولكن النظر بالمعنى الأصولي هو نظر تأملي، نظر تفكري، ليس نظرا هكذا بمباشرة العين بعد الضوء إلى شيء إلى غير ذلك. ولذلك ماذا قالوا في النظر؟ قالوا النظر هو ترتيب اعتقادات أو ظنون يتوصل بها إلى اعتقاد أو ظن. هذا هو النظر. النظر هو عملية ترتيب. شنو عملية الترتيب؟ بمعنى أن أنت عندما تنظر فأنت على الحقيقة تنتقل من المنظور فيه إلى النتيجة التي تتوخى. مثلا احنا جبنا الآية القرآنية وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. ماذا كان غرضنا نحن؟ هو أن ننتهي إلى حكم الصلاة في القرآن الكريم. إذا انطلقنا من ماذا؟ انطلقنا من الفعل أقيموا وتأملنا فيه ونظرنا وجدنا أن هذه الصيغة هي صيغة أمر. ولماذا؟ وأن هذا الأمر جاء في هذه الآية مجردا عن القيود وأي مطلقا. وبعد ذلك قلنا وكل أمر مطلق يجري معناه الوجوب أو يفيد الوجوب، وننتهي في النهاية إلى أن الصلاة واجبة. إذا هذه العملية التي قلت هي في الأصل ماذا؟ هي كلها عملية ترتيب، والترتيب هو نظر منهجي منطقي لا يمكننا أن نقفز. هذا هو المعنى اللي بغى كيقولوا الأصولية، كيقول لك لا يمكنك أن تقفز إلى النتيجة بدون مقدمات. وهذا نظر علمي منهجي، ما كاينش الآن حنا ملي كنجيو في أي علم من العلوم لا يمكنك أن تصل إلى نتيجة والحال أنك لم تنطلق من مقدمات. إذا النظر الأصولي هو نظر منهجي لكونه ينطلق من جملة من المقدمات لينتهي إلى نتائج، وهذه النتائج طبعا تصبح بالنسبة للفقيه هي الفقه، لأن بها تأخذ صبغة الأحكام الشرعية. إذا النظر ترتيب اعتقادات. لاحظوا شنو قال الترتيب؟ ليس الترتيب بإطلاق، ولكن بحسب مثلا. إذا كان عندك مثلا واحد بحال عندنا مثلا واحد الدليل اللي هو ليس دليلا قويا، وهذا
كيشتغلوا به المحدثين. مثلا المحدثين كيتكلموا على الحديث الحسن وكيقولوا الحديث الحسن هو كل حديث لم يبلغ درجة الحديث الصحيح في الشروط الخمسة التي أوردها الأستاذ. أن يكون امتصاص السند كما ذكر البيقوني، أوله الصحيح ومتصل إسناده ولم يشد أو يعاد أو يعاد منضبط عن كليه معتبرا في ضبطه ونقله إلى غيره. كيقول لك أودي يمكن هذا النص هذا يكون ضعيف ولكن يتقوى، ممكن هذاك الدليل الحجة ضعيفة تتقوى بغيرها من الحجج فتصبح هي كانت حسن ولكن يصبح صحيحا لغيره. لماذا؟ هذيك الصحة ماشي ذاتية ولكن أو حسن لغيره، لأن هذا المفهوم قالوا هما وإذا الأدلة ماشي بالضرورة تكون الأدلة قوية، ممكن تكون أدلة اللي هي ناقصة من القوة ولكن نتيجة هذه الأدلة قد تكون بحسب ماذا؟ بحسب المقدمات. فإذا قمت بترتيب اعتقادات أي اليقينيات ستنتهي إلى ماذا؟ إلى نتائج يقينية. وإذا قمت بترتيب ظنون أو مقدمات ظنية ستصل إلى نتائج ظنية. وهنا يتفاوت الحكم بين ماذا؟ بين اليقين وبين الظن باعتبار ما تقدم من المقدمات. فإن لازم المقدمات بحسب المقدمات آتي كما يقول صاحب المنظومة رحمه الله. هذا الحد الأول لمفهوم الدليل. الحد الثاني لمفهوم الدليل ماذا قال فيه العلماء؟ هذه إضافة جديدة. شنو قال؟